السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم جيت دخلت لهذا الفيديو اللي درت بهذه اللبسه ولقيت جاب ليا 220 مشاهده، وقلت والله حتى نشارك معكم الكواليس ديال التسجيل. النهار فاش جيت نسجل هذا الفيديو جيت وبديت، وملي بديت كندخل وكنخرج، دخلت الدخلة ديال انني نبدا المقدمة شي 5 ولا 6 د المرات. كل ما كندخل كنوقف قدام الكاميرا كنقول السلام، كتلف ليا الهضرة، ما كنبقى مازال مركزه على حتى حاجة، ما كنعرفش اش غنقول لكم. علاش؟ على واحد القفطان فيه 5 د ال pièces شريته في العيد الكبير، وقلت والله حتى نشاركو مع الحباب والاصدقاء. اش غنقول لكم؟ نقول لكم راه مطروز بالطرز الفاسي وجايب بلغته ومع السريويل ومع الطبليتو ومع زيف حياتي، وديك الساعة كتلف ليا كلشي. ودرت واحد المجهود كبير ملي درت هذا المجهود كامل، وملي سجلت هذا الفيديو حطيته، دخلت اليوم قتلني بالضحك، لقيته جاب لي 220 مشاهده. وانا قلت له والله حتى نشارك معكم الكواليس ديال التسجيل باش غير تشوفوا التماره اللي ضربت فيه، وفي الاخير شوفوا المشاهدات. المهم فرجه ممتعة حتى في هاد الكواليس.